السلام عليكم ورحمة الله خوتي خواتاتي، تنتمنى تكونوا في صحة جيدة. كما تلاحظوا عندنا هذا الموديل هذا اللي هو طابلة على شكل دائري، طابلة اللي فيها مترو و26 دايرة، والعلو 68، 68 تتكون standard. كما تلاحظوا بالنسبة لهاد الزواقة هادي اللي هي راه مطابقة مع الصالون اللي حطينا انذاك. كما تلاحظوا بالنسبة لهاد الزواقة هادي راه مضروبة ب les machines، زائد اللي عطاتنا واحد الصورة جميلة لهاد الطبلة هادي، وحتى في الصباغة ضربناها ب noyer. عندنا هاد الدجاجة هادي تنحاولو نعتمدو على الدجاجة ديال الغول ديال 6 المليم باش تكون صحيحة شي شوية. خوتي خواتاتي تنتمنى تكونوا في صحة جيدة، وما تبخلوش علينا بال partage وتابوناو معنا وتفعيل الجرس.